Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. J'espère que vous allez bien, Inch'Allah. La vidéo d'aujourd'hui pour les élèves de régional première année baccalauréat. Dans la vidéo, on va faire les figures de style. Je vous souhaite une bonne chance. Inch'Allah, dans la vidéo, on va vous donner un exemple pour que vous compreniez le cours. على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. اول حاجه خصنا نعرفوا بعدا شنو هما لي فيغور دو ستيل. نعطيكم واحد المثال. مثلا شحال هادي الناس ملي كتبغي تهضر مثلا في السياسه ولا كيبغيو يعبروا على شي حاجه كتعجبهم ولا شي حاجه ما كتعجبهمش ما كيقدروش يعبروا عليها. الوغ هنا كيستعملوا هاد لي فيغور دو ستيل، كيستعملوا اساليب غير مباشره، كيستعملوا اساليب كيحاولوا يوصلوا الفكره بطريقه اخرى، يعني كما كنقولوا بالدارجه ديالنا كيضربوا المعنى. عندنا لي فيغور دو ستيل كيتقسموا لدي كاتيجوري، وهادوك لي كاتيجوري كيتقسموا لي سو كاتيجوري. وهنا عندنا 5 كاتيجوري à savoir les figures d'analogie, deuxième les figures d'atténuation, troisième les figures d'insistance, quatrième les figures d'opposition, cinquième et la dernière les figures de remplacement. وهاد لي كاتيجوري اللي ذكرت دابا بدورهم كيتقسموا لي سو كاتيجوري، كل كاتيجوري فيها لي سو كاتيجوري ديالها، وهما اللي غادي ندرسوا دابا حاليا ونعطي امثله باش تفهموا الدرس مزيان. ان شاء الله كنتمنى تفهموا الدرس مزيان، الدرس ساهل. عندنا البروميير تيب لي فيغور دانالوجي. لي فيغور دانالوجي كيتقسموا ل 4 تيب. عندنا اول حاجه لا كومباريزون، ثانيا لا ميتافور، ثالثا لا بيرسونيفيكاسيون، رابعا l'allégorie. دابا غنتقلوا للدوزيام كاتيجوري هما لي فيغور d'atténuation. كنلقاو فيها سو كاتيجوري كي سون. كنلقاو فيها بروميير لا ليتوت، لا دوزيام لوفيميزم. دابا غنتقلوا لي فيغور d'insistance اللي بدورهم كيتقسموا للسو كاتيجوري كي سون. La première, l'hyperbole. Deuxième, l'anaphore. Troisième, la répétition. Quatrième, la gradation. غادي ننتقلوا دابا لي فيغور دوبوزيسيون اللي كيتقسموا بدورهم ل 3 sous catégories qui sont la première, l'antithèse, la deuxième, l'antiphrase, la troisième, l'oxymore. وفي الاخير غادي نشوفوا لي فيغور دو رومبلاسمون اللي كيتقسموا ايضا بدورهم ل 3 sous catégories qui sont la première, métonymie, la deuxième, synecdoque, la troisième, périphrase. هادو هما لي فيغور غادي نشوفوا في الدرس ديالنا ان شاء الله، وكل تيب غادي نعطيوه ديفينيسيون وغادي نعطيوه دي زيكزامبل وغادي نشرحوه بالدارجه باش تفهموا مزيان. D'abord, on commence par les figures d'analogie. غادي نشوفوا le premier type de les figures d'analogie اللي هو la comparaison. Définition. C'est quoi la comparaison? Une comparaison est une mise en relation de deux termes à l'aide d'un terme comparant comme plus que, moins que, etc. شنو معنيتها؟ هاد الجمله هذه كتعني ان شنو هي المقارنه؟ هي مقارنه بين جوج ديال الحوايج باستعمال اداه المقارنه اللي هي كنلقاوها هي كوم ولا بليس كو ولا موان كو، يعني مقارنه بين جوج ديال الحوايج. غنعطيكم امثله باش تفهموا اكثر. هنا في المثال الاول عندنا سارة ايبيل كوم اون روز. هنا شنو كنشوفوا؟ شدينا سارة قلنا شنو معنيت بعد هاد الجمله؟ هي سارة جميله كالورده، يعني شبهنا سارة بالورده واستعملنا اداه ديال التشبيه اللي هي كوم. ننتقلوا للمثال الثاني كريم يكوم ان ليون. شنو درنا هنا؟ شبهنا كريم بالاسد، يعني واستعملنا اداه التشبيه اللي هي كوم. انا نعطيكم واحد مثال اخر Le train est plus rapide que la voiture. شنو درنا هنايا؟ استعملنا لو تيل دو كومباريزون plus que.
شنو قلنا؟ القطار أسرع من السيارة، يعني هنا استعملنا أوتيل واحدة أخرى. لو جور دو ليكزامان مثلا قالوا لكم استخرج لينا من النص جمله فيها لا كومباريزون، غير تشوف كوم ولا بليس كو ولا موان كو عرفها راه هي كومباريزون، يتبان لك شي اوتيل ديال لا كومباريزون عرفها راه انها كومباريزون. دابا غادي نمروا لدوزيام فيغور دانالوجي اللي هي لا ميتافور. بالعربيه هي التشبيه بدون اداه. شنو هي لا ميتافور؟ ديفينيسيون: لا ميتافور est une comparaison sans outil de comparaison. شنو معنيتها؟ هي لا ميتافور هي نفسها لا كومباريزون ولكن هنا كتحذف الاداه. On passe pour donner des exemples. L'exemple numéro 1: Sarah eut une rose. الاصل ديالها شنو كان Sarah eut comme une rose. alors que هنا شنو درنا؟ حذفنا l'outil de comparaison اللي هي comme ولات Sarah est une rose. alors que دابا ولات ميتافور. alors que شنو هي ميتافور؟ ميتافور هي تشبيه بدون اداه، حذفنا الاداه. on passe au deuxième exemple. Karim est un lion. شنو كان الاصل ديالها؟ هي كان الاصل ديالها كريم اي كوم ان ليون. شنو درنا هنايا؟ حيدنا ديك لوتيل دو كومباريزون اللي هي كوم ولات كريم اي ان ليون. الوغ كو هنا ميتافور هي لا كومباريزون بدون اداه، هي تشبيه بدون اداه. نمروا دابا النوع الثالث ديال لي فيغور دانالوجي اللي هي لا بيرسونيفيكاسيون. شوفوا بعدا شنو هي لا بيرسونيفيكاسيون. ديفينيسيون ديالها: il attribue des caractéristiques humaines à un objet ou un animal. شنو معنيتها؟ هي كنعطيو الصفه ديال الانسان للجماد. غنعطيكم واحد المثال بالدارجه ديالنا كنقولوا بزاف، كنقولوا الحيوطه كيسمعوا. يعني هنايا ماشي قصدنا ان الحيوطه فعلا كيسمعوا، لا، شدينا الصفه ديال الانسان اللي هي السمع عطيناها للحيوطه. هذه هي لا بيرسونيفيكاسيون. غنعطيكم دي زيكزامبل باش تفهموا مزيان. L'exemple numéro 1 خديتو لكم من رومان أنتيغون. لو جاردان دورمي encore. الحديقة ما زالت نائمة. شدينا الصفة ديال النوم نسبناها للحدائق، هنا راه هي بيرسونيفيكاسيون. ننتقلوا دابا للمثال الثاني. هاد المثال هذا خديتو لكم من لا بواط ا ميرفي. لو سوليي سوري. الشمس تبتسم. هنا خدينا الابتسامه اللي هي صفه ديال الانسان وعطيناها للشمس. هنايا غنتقلوا للمثال الثالث. هذا المثال هذا خديته لكم من لو ديرنيير جور دان كونداني. لو جور دو ليكزيكسيون لوتيل دو فيل فومي دي جوندارم دو توت سي بورت. هنايا كنلاحظوا لو فيرب فومي، الانفينيتيف ديالو هو فومير، بالعربيه هو الغثيان. وهاد لوطيل دو فيل هو اخر بريزون او اخر سجن غيمشي ليه لو كونداني ديالنا. كان في الاول فواحد السجن سميتو بيسيتر، شويه غيدوز الكونسيرجوري، شويه غيختمها بلوطيل دو في. هاد الثلاثه هادو رسميات ديال السجون ديال الحبس، فهمتوني؟ السجن الاول اللي كان فيه سميتو بيسيتر، السجن الثاني سميتو كونسيرجوري، السجن الثالث اللي غيختم به القصه ديالنا هو لوطيل دو فيل. فهاد الجمله هذه كيوصف لينا بان الجنود كيدخلوا من كل الابواب، واستعمل كلمه فومي غير باش يوصف لينا، حيت الكلمه ديال فومي هي الغثيان. الغثيان هي صفه ديال الانسان، هو استعملها غير باش يوصف لينا. فهاد الفيغور ديال بيرسونيفيكاسيون حاولت نعطيكم من كل غموض نعطيكم منها مثال باش تفهموا مزيان، وباش حتى في نهار الامتحان ان شاء الله مثلا طحتوا في شي جمله من هادو غتعرفوا اش من الفيغور هذيك. هنايا غادي ننتقلوا لاخر نوع ديال لي فيغور دانالوجي اللي هي لا ليغوري. لا ليغوري هي واحد الحاجه كنمثلوها بالرمز. مثلا هنا المثال اللي عطيتكم لا ليبرتي. لا ليبرتي كنمثلها بالحمامه البيضاء. لا ليبرتي هي الحريه. مثلا هنا يعني فيما كنشوف الصوره ديال الحمامه البيضاء كنعرفها بانها الحريه. دابا ندوزو للنوع الثاني ديال لي فيغور اللي هما لي فيغور داتينياسيون، وهما بدورهم كيتقسموا جوج الانواع. نشوفوا النوع الاول لا ليطوت. شنو معنيتها؟ هي نقول القليل ونقصد الكثير. نعطي واحد بغيف ديفينيسيون: on suggère quelque chose mais on le dit pas clairement. باش تفهموا مزيان انا نعطيكم دي زيكزامبل.
هنا نعطيكم المثال الاول. في الجمله الاولى il n'est pas moche. اشنو قصد ب il n'est pas moche؟ il n'est pas moche هي ليس قبيح، قصد بها il est bien. ولكن هو ما جاش قال لك il est bien، جا قال لك il n'est pas moche، ما وضحش لينا، ما قالهاش كليرمون، ما قالهاش بالوضوح، غير جا قال لك il n'est pas moche يعني ليس قبيح، وقصد انه جميل il est bien. نشوفوا المثال الثاني il n'est pas lent. هنا ليس بطيء، هنا شنو قصد؟ انه سريع il est rapide، انه سريع. هنا نعطيكم واحد المثال، مثلا شي واحد كتعطيه التليفون، كتجي كتقول ليه كيفاش جاك داك التليفون، كيقول لك هو كاع ما ثقيل، ما جاش نيشان وقال لك راه خفيف، جا قال لك كاع ما ثقيل. نورمالمون شنو قصد بها؟ هو راه خفيف، غير هو ما قالهاش كليرمون، ما قالهاش بالوضوح، قال لك كاع ما ثقيل. دابا ننتقلوا للنوع الثاني ديال لي فيغور داتينياسيون اللي هو لوفيميزم. نعطي واحد ديفينيسيون. Elle consiste à représenter de manière concrète une réalité abstraite. نعطيكم هنا واحد المثال بالدارجه باش تفهموا اكثر. مثلا واحد شي صاحبك مات ليه بابا، ماشي غتجي غتقول ليه باك مات بهذه الطريقه هذه، لا، غتحاول تستعمل شي اسلوب باش تخفف عليه، باش ما تاثرش عليه. يعني انت كتفكر كيفاش باش من طريقه غتقولها ليه. ديك تجي وتقول لشي واحد باك مات راه صعيبه، يعني انت كتقلب عليه شي طريقه باش تخفف عليه. شنو هي الطريقه اللي مثلا غتقول ليه ربك مشى عند الله، ولا الدم والامانه امانته، بحال هكا باش كتخفف عليه. يعني كتعوض ديك كلمه الموت بكلمه اخرى باش كتخفف على داك الشخص. هذه هي لوفيميزم. نعطيكم مثال. هاد ليكزامبل هذا خديته من رومون ديال أنتيغون. أنتيغون نوزا ديجا كيتي. هنايا قصد انها ماتت. هاد الجمله هادي تستعملت فاش كان كريون كيهضر مع الابن ديالو ايمو، حاول يقول ليه راه أنتيغون ماتت، ولكن ما قدرش يقولها ليه نيشان، يجي يقول ليه راه أنتيغون ماتت، وهو يقول ليه بهذيك الطريقه ديال هي خرجات من هنا، هو قصد انها ماتت ولكن ما قالهاش ليه نيشان، هو استعمل ديك الجمله ديال أنتيغون نوزا ديجا كيتي، يعني راه هي خرجات من هنا. حاول يقول ليه راه ماتت ولكن بطريقه اخرى باش يخفف عليه. دابا غادي نمروا لي فيغور دانسيستانس اللي بدورهم كيتقسموا 4 الانواع. النوع الاول ليبربول. ليبربول هي ليكزاجيراسيون، هي المبالغه، بالدارجه ديالنا كنقولوا كتزيد فيه. نعطيو une brève définition de l'hyperbole. Il exagère l'expression d'une idée pour la mettre en relief. باش نفهمو اكثر l'hyperbole غنعطيو دي زيكزامبل. غنعطيو l'exemple numéro 1. Un bruit a réveillé un mort. اشنو معنيتها؟ يعني الصداع فيق الميت، يعني زدتي فيه، يعني الصداع ما غاديش يفيق الميت، يعني هذه مبالغه زدنا فيه اللي كنقولوا بالدارجه ديالنا. غنعطيو ليكزامبل نيميرو 2. جو مور دو فان، يعني قتلني الجوع. مثلا كتمشي عند ماما كتقول لها ماما ماما قتلني الجوع، يعني رزتي فيه، يعني الجوع ما كيقتلش، ولكن انت شنو بغيتي تبين ليها؟ بغيتي تبين لها ان فيك الجوع بزاف، داكشي علاش استعملتي ديك الجمله ديال قتلني الجوع. دابا غادي ننتقلوا للنوع الثاني ديال لي فيغور دانسيستانس اللي هو لانافور. غنعطي واحد bref définition. C'est quoi l'anaphore? L'anaphore c'est la répétition d'un mot ou d'un groupe de mots en début de phrase. شنو معنيتها؟ هي تكرار كلمة أو حرف أو ضمير في بداية الجملة. ننتقل نعطيو مثال باش نفهمو أكثر. المثال عندنا هو elle marche, elle vit, elle pense. كنلاحظوا هنا بلي عندنا التكرار ديال لو برونون بيرسونيل سوجي دو troisième personne دو singulier اللي هو elle. راه هو اللي مسطر بالحمر. elle في البداية elle marche, elle vit, elle pense، يعني عندنا التكرار ديال لو برونون بيرسونيل في بداية، يعني هذه هي لانافور، تكرار في بداية الجملة. غنتقلوا دابا نشوفوا النوع الثالث ديال لي فيغور دانسيستانس اللي هي لا ريبيتيسيون. نعطي واحد bref définition. Le même mot est réécrit plusieurs fois، يعني نفس الكلمة كتكتب بزاف المرات. التكرار هي لا ريبيتيسيون. ريبيتيسيون هي تكرار. غنعطيكم واحد ليكزامبل. هاد ليكزامبل هذا اللي غنعطيكم خديته من رومون ديال أنتيغون.
اللي هو on va rester toujours ensemble. ensemble on va mourir. هنا فاش كان إيمو كيهضر مع أنتيغون ويقول لها on va rester toujours ensemble. ensemble on va mourir. لاحظوا معايا في هذا المثال هذا عندنا التكرار ديال كلمة ensemble، ولا لاحظتوا مزيان انهم جاو حدا بعضياتهم. هنا غادي تطرحوا واحد السؤال، غتقولوا اشنو الفرق بين لا نافور ولا ريبيتيسيون، وبجوجهم تكرار. وهنا غادي نجاوبكم وغنقول لكم لا نافور هي التكرار في بداية الجملة، والكلمات اللي كيكونوا متكررين كيكونوا متفارقين ما كيكونوش حدا بعضياتهم. بالعكس لا ريبيتيسيون هي التكرار ليس في بداية الكلمة، ما كيكونش في بداية الكلمة، ودوك جوج الكلمات كيكونوا حدا بعضياتهم. يلا لاحظتوا هنايا انصامبل جات انصامبل فيرغول انصامبل جاو حدا بعضياتهم، هذه هي لا ريبيتيسيون. عقلوا معايا، قلنا لا نافور هي تكرار في بداية الجملة، ودوك جوج الكلمات اللي كيكونوا متعاودين كيكونوا بعاد على بعضياتهم ما كيكونوش حدا بعضياتهم. اما لا ريبيتيسيون هي تكرار ولكن ما كيكونش في بداية الجملة، وكيكونوا دوك الكلمات اللي كيكونوا معاودين كيكونوا حدا بعضياتهم. ننتقلوا دابا لاخر نوع ديال لي فيغور دانسيستانس اللي هي لا غراداسيون. نعطي واحد ديفينيسيون: des mots sont assemblés successivement de manière croissante ou décroissante. شنو كتعني هذه الجمله؟ الجمله هي كتقول لك ان شنو هي لا غراداسيون، يا اما كنزيدو كنطلعوا ولا كنهبطوا، شي حاجه غادا كتكبر ولا شي حاجه غادا كتصغر، هي التدرج. قال لك انا دو مانيير كرواسونت، يعني كرواسونت هي طريقه تزايديه، دي كرواسونت هي تناقصيه. نعطيكم واحد المثال باش تفهموا اكثر. مثلا شي حد قريب يموت يحتضر، دب ويقول je me meurs, je suis mort, je suis enterré. je me meurs هي انا اموت، je suis mort انا ميت، je suis enterré انا في القبر. يعني كاين تسلسل، كاين يعني مات، قالك انا اموت انا ميت انا في القبر، يعني هادشي غادي بالتدرج. دابا ندوزو النوع الرابع ديال لي فيغور اللي هما لي فيغور دوبوزيسيون. شنو معنيتها؟ هي الحاجه والضد ديالها، وهاد لي فيغور هادو بدورهم كيتقسموا لثلاثه ديال الانواع. نشوفوا النوع الاول لونتيتيز، الكلمه والضد ديالها. نعطي واحد ديفينيسيون ديال لونتيتيز: une antithèse est un procédé qui consiste à rapprocher deux pensées, deux expressions, deux mots opposés pour mieux faire ressortir le contraste. باش نفهمو اكثر نعطيو دي زيكزامبل. ننتقلوا ليكزامبل نيميرو 1. هاد ليكزامبل هذا خديتو لكم من رومون ديال لو ديرني جور دان كونداني، فاش قال autrefois j'étais libre maintenant je suis captif. هنا في هاد الجمله هادي لو كونداني كيهضر، قال لك سابقا كنت حرا والان انا مقيد او محبوس، بحال حيت عندنا هنايا كما كتلاحظوا معايا جوج كلمات متضادين، ليبر هي حر وكابتيف هي مقيد ولا محبوس. كما كنلاحظوا هنايا عندنا كلمه وضدها في نفس الجمله. يعني لاحظتوا هاد جوج الكلمات المتضادين ما كاينينش حدا بعضياتهم، مباعدين على بعضياتهم، يعني لونتيتيز هي كلمه وضدها وكيكونوا متباعدتان. نعطيو مثال اخر باش نفهمو اكثر. هاد المثال الثاني هذا خديتو لكم من الرومون ديال أنتيغون. J'ai le mauvais rôle et tu as le bon. Ici, lorsque Créon essayait de convaincre Antigone de revenir sur les dentaires le cadavre de son frère. هاد الجملة هادي هنا فاش كان كريون كيتناقش مع لونتيغون وكان كيحاول يقنعها باش ما تدفنش خوها، وهو يقول لها جي لو موفي رول اي تو as لو بون. هنا في هاد الجملة هادي كما كتلاحظوا معانا عندنا كلمة موفي وكلمة بون. موفي هي لو كونترير ديال بون، وهي الضد ديال بون. في نفس الجمله كنلاحظوا جوج ديال الكلمات متضادين ومتباعدين، ما كاينينش حدا بعضياتهم، يعني لونتيتيز هي كلمه وضدها متباعدتان. هنايا غادي نمشيو لنوع اخر ديال لي فيغور دوبوزيسيون اللي هو لونتي فراز. نعطي واحد ديفينيسيون: on exprime le contraire de ce que l'on pense.
يعني كنقولوا شي حاجه وحنا قاصدين العكس، يعني كنقولوا واحد الحاجه وحنا قاصدين العكس. نعطي واحد المثال باش نفهمو اكثر. 5 مات tu es génie. هادي مثلا ملي كتجيب 5 في الرياضيات بابا كيجي كيقول لك جبتي 5 يعني انت جيني. هنا البابا كيسخر منك، يعني لونتي فراز هي تقول شي هضره وانت قاصد فيها العكس، يعني كتقول واحد الهضره وانت قاصد العكس داكشي اللي قلتي. دابا نمشيو للنوع الثالث ديال لي فيغور دوبوزيسيون اللي هي لوكسيمور. نعطي واحد ديفينيسيون. لوكسيمور هي دو مو اوبوزي لان ا كوتي دو لوطر، يعني كلمه والضد ديالها كاينين حدا بعضياتهم. ننتقلوا نعطيو مثال باش نفهمو اكثر. هاد المثال هذا خديتو لكم من رومون ديال أنتيغون. إتيول et Polémée les deux frères ennemis. هنا الا لاحظتوا في هاد الجمله هادي كاين عندنا فخير و انمي، كاينين حدا بعضياتهم، كاينين ملاصقين ما بيناتهم لا فاصله لا نقطه لا والو. وفخير هي عكس انمي. اش باش تفهموا ان إتيول و بوليمي هما الاخوان ديال أنتيغون، وهما اعداء غيقتلوا بعضياتهم على ود عرش ايتين. وهذه تقالت هاد الجمله فخير هما اخوه، انمي هي اعداء، يعني جوج كلمات متضادين وكاينين حدا بعضياتهم ما بيناتهم لا نقطه لا فاصله لا حتى شي حاجه. ننتقلوا للمثال الثاني. une obscurité éclairante هي ظلمه مضيئه. يعني هنا كما كتشوفوا كلمتان متضادتان بدون فاصله كاينين حدا بعضياتهم، ما كتفرقوا لا فاصله لا حتى شي حاجه، ملاصقين كاينين حدا بعضياتهم. ننتقلوا للمثال الثالث. un cri silencieux صراخ صامت، يعني كلمتان متضادتان نفس الشيء كاينين حدا بعضياتهم ملاصقين، ما كتفرقوا لا فاصله لا نقطه لا حتى شي حاجه. اذا غادي نستنتجوا ان لوكسيمور هي كلمه والضد ديالها حدا بعضياتهم ملاصقين، ما كتفرقوا لا فاصله لا نقطه لا حتى شي حاجه، كاينين حدا بعضياتهم. ننتقلوا دابا نشوفوا اخر نوع ديال لي فيغور، هما لي فيغور دومبلاسمون اللي بدورهم كيتقسموا 3 ديال الانواع. غنشوفوا النوع الاول ميتونيمي. نعطي واحد définition. La métonymie consiste à désigner un objet ou une idée par un autre terme que celui qui lui convient. شنو معنى هاد الجمله؟ يعني تعويض المحتوى بحامله. نعطيو امثله باش نفهمو اكثر. المثال الاول، هاد المثال هذا خديته من رومون ديال أنتيغون. tout Thèbes sait ce qu'il a fait. هنا فاش كان كريون كيهضر مع الابن ديالو ايمو كانوا كيهضروا على أنتيغون ويقولها ليه، قال ليه tout Thèbes sait ce qu'il a fait، يعني ديك ال داك البرونون بيرسونيل سوجي كيعود على أنتيغون، كانوا كيهضروا على أنتيغون ويقول ليه تيب كامله عارفه شنو دارت، يعني كيهضروا على أنتيغون يعني تيب كامله عارفه شنو دارت أنتيغون. غير باش تفهموا مزيان، تيب هي البلاد فين وقع الاحداث، ما جاش وقال ليه مثلا لي زابيطون دو تيب، لا زعما السكان ديال تيب، لا ما قالش ليه هكا، قال ليه تيب كامله عارفه شنو دارت. يعني هنا عوض لي زابيطون دو تيب بتيب، يعني قال لي المدينه كامله عارفه شنو دارت أنتيغون. ننتقلوا للمثال الثاني. جي بو ان فير شربت كأسا. هنا ما قصدناش انني شربت الكاس، يعني شربت داكشي اللي كان في الكاس، يا اما الماء ولا العصير ولا الحليب اكسيتيرا. يعني هنا يعوضنا داكشي اللي كاين في الكاس بالكاس، ما قلتش شربت مثلا الحليب ولا شربت الماء ولا شربت العصير، لا شربت كأسا، يعني عوضت داك الماء ولا الحليب ولا العصير بالكاس، تعويض المحتوى بحامله. ننتقلوا للمثال الثالث. باري دور. انا في الجمله هذه كنقصد السكان ديال باري، ما قلتش لي زابيطون دو باري، جيت قلت باري دور. دابا غنتقلوا للنوع الثاني ديال لي فيغور دومبلاسمون اللي هي سينيكدوك. نعطي واحد ديفينيسيون. Synecdoque est une figure qui consiste à prendre le plus pour le moins, la partie pour le tout. ننتقلوا نعطيو دي زيكزامبل باش نفهمو اكثر. ليكزامبل الاول جي دوموندي سا مان. هنا هاد الجمله هادي كتعني طلبت يدها.
هنا مثلا شي واحد بغى يتزوج وكيهضر على شي بنت كيقول لك طلبت يدها للزواج، هنا كيقصد انه طلب الفتاة كلها وليس غير اليد ديالها زعما فقط، ماشي غير يديها اللي طلب. ننتقل للمثال الثاني. جو بورت ان نوفو جين. هنا الجين هو اسم النوع من الثوب. هنا في الجمله هذه انا ما قصدتش انني لبست الثوب، بل قصدت لبست سروال مصنوع من داك الثوب. دابا غادي ننتقلوا لاخر فيغور دومبلاسمون اللي هي بيريفراز، وهذه اخر فيغور اللي غادي نختموا بها الدرس ديالنا ان شاء الله. نعطي واحد ديفينيسيون. بيريفراز هي remplacer un mot par une expression de même sens. هي تعويض كلمة بعبارة لها نفس المعنى. نعطيو أمثلة باش نفهمو أكثر. المثال الأول. Nous avons visité la ville rouge. هنا la ville rouge هي مراكش. عوض ما نقولو مراكش nous avons visité مراكش قلنا nous avons visité la ville rouge. بحال هنايا عوضنا لمراكش بلا ville rouge. ننتقلو للمثال الثاني. La ville lumière. هنا la ville lumière هي باري. La ville lumière هي المدينة المضيئة اللي هي باري. عوض ما نقولو باري قلنا la ville lumière. عوضنا باري بلا ville lumière. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الدرس. كنتمنى تكونوا فهمتوا الدرس مزيان ان شاء الله وتكونوا استفدتوا ويكون هذا الدرس نال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى لكم حظ موفق ان شاء الله والله يوفق الجميع ان شاء الله. ولا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي واحد لايك وتابوناو في لاشين ديالي وضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله، وما تنساوش تخلي لي واحد التعليق. وشكرا، ابيانتو.